بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، اليوم جيتكم فيديو جديد إن شاء الله يرقكم وينال إعجابكم. ما تنساوش تضغطوا على اللايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. إن شاء الله بغيت نعاود لكم على القصة ديالي مع الإنجليزية. هاد القصة صراحة اللي كانت عزيزة عليا من قبل. كنت كنحب شي حاجة فيها لونجلي، يعني كنت كنتصنت الأغاني بزاف، ولكن ما كنتش عاطيها له واحد الاهتمام في حياتي بزاف. اول مره كنت نسمع لونجلي ولا كنقراها، قريتها في المرحله ديال الابتدائي. كانت عادي وكانوا المعدلات عاديين، ما كنتش زعما متميزه فيها ولا كنت مجهده فيها، عادي. حتى وصلت واحد الوقيته احتاجيتها في الفيزا. هاد الفيزا فاش سولنا على الفيزا قال لنا خاصك تاخذ شهاده. انا الشهاده ما قارياش فيها مزيان وما كنتش عارفه، ما عارفاش التواصل. تحتم عليا انني نبقى نسول ونقلب حتى عرفت بانني خاصني لو بدا ما نشد شهاده سميتها الايلتس لايف سكيلز. هاد الايلتس معروف، لا بغيتي تمشي لليو كي خاص لابد ما تكون عندك شهاده، لا دراسه ولا سياحه ولا سبوز فيزا يعني الزواج. هاد المعلومه كنت ما كنتش عارفاهم مزيان. مشيت قلبت، شفت بان راه فغير في جوجل، قلبت غير في جوجل، شفت بان راه خاصك لابد ما تقرا، وتكون عندك الكومونيكاسيون مزيان الا بغيتي تاخذ هاد الشهاده. يعني يكون عندك سبيكين وليسنينغ مزيان، كتصنت مزيان وكتفهم وكتستوعب. مشيت سجلت في معهد، ماشي بالضروره تكون تسجل في المعهد ديال البريتش كانسل، غير اي معهد كنتي ساكن في شي مدينه، اي مركز كتلقن الدروس. انايا احتاجيت غير 6 شهور قريتها، المده ديال 6 شهور. اول ما دخلت لهذا المعهد داروا لي الاختبار، شافوا المستوى ديالي، لقاوني من المبتدئين، يعني ما عنديش شي مستوى كبير. وقريت عندهم 6 شهور. الوقيته اللي خاصني ناخذ الامتحان كملت لهذيك الوقيته، يعني وصلت 5 شهور. خاصني ندير الامتحان. قال لي المدير غادي نقيدك في الايلتس. طلب مني، قال لي غادي تعطيني واحد الواجبات. قلبت حتى في الانترنت لقيت الواجبات 1880 درهم. خلصتها في البنكه، في تجاري وفا بنك. الا كانت عندكم لاكارت الدوليه ماشي مشكل، تخلصها غير في الانترنت. المهم هاد الوقيته ديالي فاش جاني الامتحان مشيت نهار تقريبا بحال الحد، جاني الوقيته ديال الموعد ديال الامتحان مع 10 الحد في الرباط في مدرسه الحكامه والاقتصاد. ما تجيكمش غريبه يكون عندكم بالحد، راه كاع الامتحانات ديال اللغه كيدوزوهم بالحد، لا توفل ولا الايلتس. المهم مشيت مع الصباح. هذا المعهد هذا راه تيكون بحال البريتش كانسل، كتاخذ هذيك المدرسه كدير فيها هاد الامتحانات. ما مشيت مع الصباح بكري. مشينا وصلت لمحطه اقدال، لقاتني مع 7 الصباح. المهم 8 لقاتني تماك، لقيت الدنيا عامره. اول حاجه طلبوا مني قالوا لي اي حاجه عندك فيها الحوايج ديالك حطيها هنا في الجنب، ما تدخليش بالصاك. طفيت البورطابل وحطيت الصاك. خداو من عندي الباسبور، قالوا لي تسناي في هذه القاعه مع الناس. دخلت لقيت الناس من جميع انحاء المغرب. لقيت ماشي غير انا اللي بغيت ندير هذاك الامتحان. سبحان الله الدنيا عامره. لقيت وبقيت كنتسنى واحد شويه، عطاونا واحد الوريقات عمرنا فيهم بحال الاستماره، عمرنا فيهم الاسم ديالنا والمعلومات الكافيه، ودخلونا واحد المكان. خداو الصوت ديال النبره ديال الصوت ديالنا، عطاونا واحد التكست، خداو نبره الصوت، كيعطيوك كيتاكدوا من الباسبور ديالك، كياخذوا البصمات والفوتو زعما التصويره ديالك، كيصوروك صافي. كيعيط عليك تدخل للصال مع واحد شخص ثاني، كتجلس اون فاس مع البروف هذا اللي كيدوز لك الامتحان، اون فاس معاه. كتكون كاميرا متقابله معاكم، تيسولكم اسئله عاديه، يعني السميه، فين ساكنين، منين جيتو، علاش بغيتو هاد الشهاده. ثاني حاجه كيعطيك قلم والورقه، وقلم وورقه لهداك اللي حداك. تيسولكم اسئله عاديه، يعني منين جيتو، اشنو الهوايات ديالك، اشنو كتفضلي ديري، اشنو فين كتمشي، واش عمرك ما سافرتي. اسئله اللي بسيطه، يعني غير في حدود غير التعارف، غير اسئله ديال التعارف. صافي دار لنا واحد الريكورد لسنين، كتصنت لهداك الريكورد. تيكون فيه هذوك الريكورد كيكون فيه واحد السيد ولا سيده ولا جوج كيهضروا مع بعضياتهم، تيقولوا لك معلومات عليهم.
هو الاستاذ كيسولك على هذاك الريكورد، يعني عادي صافي كتدير لونغاج ما بينك وبين هذاك السيد اللي معاك الممتحن حتى هو، صافي تيقول لك صافي سالا الامتحان جود لاك. صافي كتمشي كدوز واحد الايام، واحد تقريبا انا داز 15 يوم عاد عيطوا عليا قالوا لي الشهاده ديالك موجوده، حيت معاك كتصحح برا ما كتكونش في المغرب. قالوا لي الشهاده ديالك جات، جي ديها، واش بغيتي تجي ديها ولا نصيفطوها لك امانه؟ قلت لهم لا انا غادي نمشي نجيبها، من الاحسن سيروا جيبوها. مشيت جبتها من البريتيش كانسل. البريتيش كانسل ماشي هي الحكمه والاقتصاد، كتمشي للمكتب ديال البريتيش كانسل اللي كاين في المدينه قريب لشارع محمد الخامس وفي الرباط. المهم فاش جبتها خديتها عادي، ولكن الطامه الكبرى والصدمه الكبرى هي واحد الوقيته احتاجيتها باش نهضر بها. واخا خديت هاد الشهاده ما كيعنيش بانني راني صافي وليت كنهضر بالونجلي. ما عرفش كاع نهائيا، واحد الوقيته جيت بغيت نهضر بها ما عرفش كيفاش تنكون حتى جمله، يعني جمله كامله ما كتقدرش تكونها. تخبطت مع راسي، كنحاول انني نتصنت ليها مزيان ولكن والو. مشيت عند البروف اللي كان كيقريني، قلت لي انا واخا قريت عندكم 6 شهور بغيت نزيد، واخا خديت الشهاده بغيت نزيد. قال لي من الاحسن ما تزيديش القرايه، سيري عودي تهضري بها مع راسك. قلبي في السوشيال ميديا اللي كان عندها دور كبير الصراحه، اللي نفعتني. قال عطاني مواقع في الفيسبوك وفي الانستغرام، كاينين في اليوتيوب. هاد مواقع التواصل اللي كاين ليها دور كبير الصراحه في التغيير ديال اللهجه ديالي ولا ديال المحادثات ولا ديال التواصل بصفه عامه. يعني كتجمعي، يعني بحال ديك انت كتقراي ولا كتصنتي اللونجلي وكتجمعي المعلومات والفوكابولير، يعني الكلمات كلها كيوليو منسخين لك في الدماغ. السوشيال ميديا عندها دور. كنصح اي واحد باغي يتعلم اللونجلي يمشي يقلب في السوشيال ميديا، يعني يعود راسو على القرايه، كتيبات صغار، ماشي تهز كتاب فيه 200 ورقه وبغيتي تقراه باش تعلم اللونجلي. غير القصص الصغارين اللي فيهم غير 20 صفحه هادو كافيه بانك ترسخ في الذهن. اما من واحد الناحيه اخرى هو اليوتيوب الصراحه اللي ليه دور كبير الصراحه. نصحني به المعلم الاستاذ اللي كنشكره من هذا المنبر، نصحني قال لي اليوتيوب كاينين فيه دروس كتصنتي لي بروف غاديه ايطاب ايطاب، يعني من الابتدائي حتى المتوسط، يعني من المبتدئين كتبقى غاديه ايطاب ايطاب ايطاب، كل مره كتعلم حاجه. عاود ثاني واحد الحاجه ثانيه اخرى هي البرامج الصوتيه. كنت كنحط تطبيقات صوتيه في التليفون وكنبقى نتصنت النهار كامل، ومن الاحسن احسن البرامج الصوتيه هي اللي كتبقى غير تصنت وتحاول تخيل، ما تشوفش البرامج الصوتيه اللي فيها الصوره. هذيك راه كتفهم الحاجه بلا ما يعني مش تشوفها كتعرفهم على شي دويو. يعني حاولوا انكم تصنتوا بلا ما تشوفوا الصوره. وثالث حاجه هي الاستماع الانجليزيه عبر الاخبار، يعني كتشوف الاخبار العالميه، كدير قناه في التلفازه كتصنت ليها مزيان الاخبار، كتبقى تحنزز وتصنت مزيان، كتجمع المعلومات بحال ديك انت كتسمع. احسن حاجه، احسن منهجيه للتواصل في لونجلي هي السماع. ما كايناش شي منهجيه اخرى من غير هادشي، السماع، وتحاول تهضر، تلقى شي واحد كتهضر معاه. انا لدرجه انني ما كنلقى حتى حد، يعني الوقيته اللي كنكون بوحدي مثلا لقى حتى حد وما كنلقى حتى واحد معايا هنا في الدار يتواصل معايا، كنولي نهضر غير بوحدي وانا وبيني وبين راسي. يعني كنبغي ندير شي حاجه تنقول انا بغيت نمشي للكوزينه غير بلونجلي بحال هكا I want to go to kitchen، بحال هكا كنبقى نهضر بوحدي كيشي مسطيه وندور. لا سمح لي الوقت عاوتاني كنهضر بها مع الزوج ديالي اللي وليت الصراحه كنهضر بها غير هي. دابا ولات اللغه ديالي معاه هي اللونجلي، ما نقدرش نهضر معاه من غيرها. ثاني حاجه هي الشات. الا لقيتوا شي واحد كيهضر معكم باللونجلي يعني عبر الشات في الواتساب ولا في الماسنجر، كتبوها، تعودوا انكم اي حاجه، اي تعليق لا في اليوتيوب ولا في شي حاجه، اي تعليق دوسوا. احسن حاجه، افضل حاجه هي السماع والاخبار والكونفرسيشن، يعني المحادثات، كتبقاو تهضروا مع بعضياتكم بلونجلي. هذه هي الطريقه اللي تعلمت بها ووصلت الحمد لله. ماشي 100% كنهضر بلونجلي مزيان، ولكن الحمد لله مسيره راسي متوسطه. واي واحد بغى يتبع هذه الطريقه راه غادي تجيه سهله ان شاء الله، وحد موفق للجميع.